ده جمال حجابي، جمال حجابي. ايوه ده جمال حجابي. وين حجابي؟ وين حجابي؟ الجمل جبراوي. وين حجابي؟ حجابي وين؟ الله يكذب الشينة. نعم جمل رجالي وحده مش ممكن. ايه معنى الكلام ده؟ معنى الكلام ده يا جناب المامور الا جمل جفل، يمكن جفل منهم في ساعة استراحة والله حاجة كده. هجاني يجفل منه الجمل؟ Impossible. الغلط بيحصل يا جناب المامور. اي زول ممكن يغلط، هجاني لا. والعمل جنابك؟ العمل تشكل فرقة مطاردة فورا بتشاويش. تمام جنابك، بس الفرقة بتحتاج لقصاص أتر. وين قصاص أتر؟ في عندنا قصاص موجود في السجن، باقي له 7 يوم يخلص سجنه. اسمع يا حامد، انت باقي لك مدتك الباقي فوق كم؟ 7 يوم. جات تعليمات لإفراج، إفراج بالنسبة لك، اعتبر نفسك خلصت المدة يا حامد، بس دايرينك في مأمورية صغيرة. خير إن شاء الله. عندنا فرقة كانت مسافرة لابد ليك، وجانا الجمل راجع براو. ودايرين نقص الأتر ونعرف محله وين. جمل يعني جبراو؟ قلت ليك الجمل جا راجع براو. فاضي يعني؟ والله ما بنقدر نقول فاضي، فوق السرج بس. كويس، ما في عوجه. اديه هدومه يا عسكري. من دربك ده تمشي معانا طوالي. وين ان شاء الله يعني؟ هنمشي في درب ابدليك، نفتش الناس ديل. يعني الجبل جبل جهة ابدليك يعني؟ اي الناس ديل كان ماشيين ابدليك، وجانا راجع الجمل، جا من وين ما بنعرف. جهز نفسك. خلاص ما شنو الخبر يا بشارة؟ جماعة ما طلوا؟ الناس اللي كان جايين بيدرب بير الترك قطع شك بيكونوا ضلوا. الناس ديل بيكونوا جايين بود الجنجة عليه ولا بكف النرجع الشارف. انا في شايف مباري الدربين والشارف. الشارف انا بمشي عليه واجيبه. الملاقة في المفرق. لا تاكل ايدك الحزين، حسب اتفاقنا نمسك دكين ووديه لا عند الفريق وحسابه يتم هناك. الأثر ما يكون راح منك يا شيخ العرب. لا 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 لا، ماشي فوق الأثر ما بروح مني. ايوه فتح عينك سمح لا تضهبنا. كم شدد على تسن بكسر الهربة، كم شقق فيافيا مقافي المربع، كم ياود فكاك، كم ياود فكاك، كم ياود فكاك ضايق درادر وكربة، ناخذ سمحة إن صر الوجوه في القربة. هلا هلا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. عجبي عجبي عجبي. انتباه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حجابي ما تراجل. حمد، حجابي ما تراجل. نحن في الجندية بنواجه الموت في أي وقت في أي مكان. أثبت يا حمد. عندنا يا حامد جثة عندنا جثة ثالثة يا حامد. الفاتحة أخوانا. فاتحة. فاتحة. اللهم ارحمهم واغفر لهم واسكنهم فسيح جناتك مع الصديقين والشهداء. عندنا جثة ثالثة، شوفها لينا وين. هي كانوا ثلاثة، كانوا اثنين هنا يتعاركوا هنا، واحد جرى كده والثاني جرى كده. هذا جا راجع ثاني قضى على ده، وقف في راس ده وجرى كده كتل الثاني. بعد ما كتله مشى كده، مشى ومشى ومشى ومشى. هذا بعد ما عرفوا مشى وين. سويتها دكين. الجامم خدود عقب التريعة يسدك جرني وجفل قطع الرسم من يدي ما بتبارع وقتين قفاه يندس روق وظهر المركب البتعدي. بقك ضاقت هذول جماعتنا جو يمكن يكون جابوا لهم خبرا يا برد بطنك. إن الخبر أنا إن الخبر والله ما في غير السراب والرملة. يكونوا أجلوا سفر. الترنكي قال الليلة سامح وينه؟ طار بالسما. توصلوا الجثث دي وتبلغوا المامور يلحقنا فوق بير الترك عشان أسع الواطة مغربت وتاني ما بنقدر نتابع الأسر. واضح؟ واضح. لازم تبلغوا المامور يشكل قوة ويلحقنا. نحن فوق درب دكين بنعسكر هناك وفجر بنقوم فوق دربه. واضح؟ واضح يا فندم. انصراف. السلام عليكم. بس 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 بس. والوطاء بتمغربنا كذي يعني عند بير الترك. اجمع هنا عسكري فندم. تتحرك قدامنا في اتجاه بير الترك، يمكن تلقاه في سكه. اسرع وامشي قدامنا، نحن ماشيين وراك بالدرب. تمام فندم. في زول عنده سؤال؟ باقي لك يا فندم المامور بيجي؟ ايوه لازم يجي، لازم يتصل بمدير المديرية ويوريه الحاصل وبعدين يجي. المعنى يا فندم نحن حننتظر شوية. لا، نحن هنمشي في نفس الاتجاه ده، وبعد ما تمغرب هنعسكر. الامر فيه شيء يا اخواننا، وبعدين الدباره ما في غير نمشي نشمشم في بودليك، يمكن يكونوا اجلوا. ما في تأجيل، دي محكمة يا اخوان. خلاص يا اخواننا، من هنا وبودليك. سمح كان عقبنا دكين. يا عقبنا كيفين ونحن قصينا الدرب من هناك ليه عند المفرق. اخواننا نسوي النجيضة، نمشي بودليك وراك دكين. في واحد فيهم ظهر. الجماعة ديل، الجماعة ديل معناتهم قريبين مني. أنا أخيرا دسة. Thank you. ها زول شيل خبرك. والله يا جناب البشاويش. هيا. القصاص قال واتا مغربت، بعد ما بيقدر يشوف. القصاص قال كدي؟ اي. مغربت وما بيقدر يشوف؟ لا لا. خلاص اجمع عساكرك وقول لهم الليلة مبيت هنا فوق بير الطرق دي. حاضر يا فندم. والعساكر السيم ديل ما لهم متاخرين كدي. هديك يا جناب. مديرية. الو يا مديرية، مديرية. ايوه يا مديرية، معاك مركز شندي. كلم يا مديرية. ايوه كلم. الو سعادة المفتش، أبلغكم بأنه حادث بتاع هجاني هيكون بتاع إشراف بتاعنا. Okay okay okay. عسكري كلم كل قوة إنه إشراف بتاع تفتيش هيكون بتاع إشراف بتاعنا. حاضر يا فندم. Thank you. باشا حمد، ام باشا حمد، انتباه. دكين داهية وقلبه اسود، دحين دي اعمى البشر. مصيره يتقبض ويتحاكم. انا كان لميت فيه ما بيصل محكمة. ايه بقى حمد، اتراجل القانون، لا تقول مثل الكلام ده. عجابي سيد البال الطويل والبسمة الرضية، ولده يسرق في الدنيا ويقع فيها. اليوم ما تم. كان ساك رزقه، لا اذى زول لا ضر زول. ولا قوة الا بالله، ولا قوة الا بالله. ما تبكاني. اليوم يومك ما تم. حمد ما تقلب المواجع يا اخي، لكن الواطه دي كان بلعته مصيره نحفره ونقبضه. ده هجوم. لا ده دكين، لا ده دكين. حمد خليل، ده دكين. اعقل يا حمد. امين ده غرشي. لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. من وين صوت الطلقة دي؟ والله يا اخي الدنيا ظلمه والجبال دي كلها صدى، ما بتنعرف الطلقة دي من وين الا بكره الصباح. انا ما سالتك من وين صوت الطلقة دي يا حجاني. الصوت ده بعيد وانا ما عرفتها من وين. 3 سنين هجاني ما بتفرز صوت الطلقة، كان من الجبل كان من البحر. انت ما سمعتها، ما بتعرفها من وين؟ شطب شطب انت. ده دكين، انا ماشي. ام باشا ثابت. بشارة. ايوه ابقى قريب على المركز، شوف كم في زغلان داخل ولا مارق، شمشم لنا منه الاخبار. سامح. اي فندم، فندم، جناب المامور وصل. المامور؟ المامور وصل. جناب المامور. جناب المامور وصل، استعدوا. تمام جنابك. بعد ما الشمس دخلت والواطة ظلمت، القصاص قال تاني ما بنقدر نباري الأتر، قررنا نعسكر ونبيت هنا. سمعنا صوت طلقة، لكن بالظلام وسط الجبال ما عرفناها جاية من وين. Okay okay، تفضل جنابك، تفضل. شرب. مالك يا زول، عيونك مارقه من راسك، عن ما في عوجه. دكين مات، تبقى نصيبه. دكين قتل له عسكريين و4 مساجين وشرد. شرد. دكين لم تنجح.